इंतजार में, ऐसी बेखुदी है तेरे इंतजार में, तस्वीर बन चुका हूँ तेरे इंतजार में। आहट पे कान दर पे नजर दिल में इश्तियाक, आहट पे कान दर पे नजर दिल में इश्तियाक, आँखों के अश्क सूख गए तेरे इंतजार में। आपके हुजूर फरहान कोडिनार फरहसानी मुतअल्लिम अली शशूर। أنا أقرأ برواية أبي الحارث عن الإمام علي الكسائي من طريق محمد بن يحيى البغدادي في كتاب الشاطبية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب. إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والديك إذ أيدتك بروح القدس إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا. يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم قالوا لا علم إنك أنت علام الغيوب. إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس
قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين. قال عيسى ابن مريم قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا تكون لنا عيدا تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وارزقنا وأنت خير الرازقين. قال الله إني منزلها عليكم فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا تتخذوني
وقضى به على زيد بن ابي هلال وقضى به على ابن حسن السقا وقضى بها يحيى اليزيدي وقضى به على ابي الحارث وقضى به على الامام علي الكسائي رحمه الله تعالى. أنا أقول برواية الدول علي عن الإمام علي الكسائي من طريق جعفر بن محمد النصيري من كتاب الشاطبي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون. وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين. صدق الله العظيم.
أنا أقرأ برواية ليس بن ولاد عن الإمام أبي جعفر المدني من طريق الفضل بن شعبان من كتاب الدرة المضية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. واصبر على ما يقولون وارزقهم أجرا جميلا. وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا. إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما. يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا. إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا. فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا. فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا. صدق الله العظيم. माशाअल्लाह, ये थे फरहान गुलिना। शायर ने कहा है, तेरे अल्फाज के नगमों के तक़द्दुस की कसम, तेरे अल्फाज के नगमों के तक़द्दुस की कसम, तुझ में बुलबुल की चहक, फूलों की महक सब कुछ है। अल्लाह ताला मौसूफ को हामिलीन कुरान और मुहिब्बीन कुरान में शामिल फरमाए। सामईन दी वक़ार, कुरान ही वो लासानी किताब